ايه ده؟ حد بتوزر انا مين؟ انت مين؟ ايوه ايه مش عارف صوتي ولا ايه ولا حتى نسيته. امل؟ امل؟ بالله عليك ده صوت امل؟ يبقى فريده. لا بجد انا زعلت منك ومخصماك. لا طب يبقى تاليا؟ تاليا؟ لا كده انت افورتها قوي بقى. انا اسفه انا مش عارفه ان انت حد غريب. انا فاكرك وليد خطيبي. اسفك ايه ده؟ انا اللي اسف اني ما عرفتكيش. استنى هات انت بقى جاتك القرف. معلش ده تعبان. المهم قولي لي انت منين؟ انا مش لازم بقى انا همشي انا عشان اتاخرت. استنى بس تمشي على فين؟ طب اسمك ايه؟ طيب اسمي ياسمين. يلا انا ماشي بقى عشان اتاخرت جدا. ده اسم على مسمى. ايه يا ابني جاتك القرف؟ جوري يا ناقص قرفك. الله يحلال عليا بس الراجل الاخرس ده انا لازم اروح اراضيه. ايوه عشان ما يجيب سيرتي في حاجه ولا يقعد يضحك عليا كده ويسيبني اعمل اللي عايز اعمله. النصيب. معرفش انت بتضحك ليه. شفتني؟ بص خد دول ليك انت بس بقك ما تفتحوش ما تتكلمش مع حد. خد مش خساره فيك. يا ابني اخرت ليه كده؟ فيه ايه؟ اسكت يا عم اشرف. قابلت لك حته مزه ايه وبتاع ايه؟ يعني البنت دي لو ما كانتش مخطوبه انا كنت خطبتها. طيب ماشي يا حلو ماشي. في الفلوس. فلوسك يا نهار اسود. الفلوس يا ابني. الفلوس ايه؟ مش الفلوس انت خدتها؟ حذر فذر. انا مين؟ أمان؟ لا انت ازاي مش عارف صوتي؟ لا بجد انا زعلت منك. طب فريده يا لهوي يا عم اشرف الحقني. يبقى البنت دي كده نصبت عليا وقلبتني. نصبت عليك؟ دي نصبت جديد. انا هلحق ارجع للبيت ليه وابقى احكي لك بعدين. سلام. بقول لك ايه؟ البنت فين؟ انت قول لي البنت فين؟ انت كنت معاها صح؟ او انت اللي بعتها؟ عشان كده كنت بتضحك عليها وهي بتسرقني صح؟ طب قول لي هي فين. مش هكلمك بس قول لي هي فين. يا نهار اسود. انا هعمل عقل بعقل واحد اخرس. خور يا حم لما اشوف دي غلط على فين. حزر فزر. انا مين؟ ملك؟ لا اقسى عليك انت مش عارف صوتي؟ اسماء. اسماء مين بس؟ حبيبه. اقسى عليك ازاي يعني مش عارف صوتي؟ ازعل منك والله. نورا بجد انا مخصماك. انا اسفه والله انا كنت فاكراك اخويا. انت مين اللي كده؟ معلش انا كنت فاكراك اخويا عشان كده بهزر معاك مش قصدي. معلش انا اسفه يعني احنا اخوات برضو في الاول وفي الاخر. معلش انا اسفه. شكرا. التليفون بس اللي طلعت منه بيه. يلا مش مشكله شكله اصلا عيل غلبان وكده صغير مش فاهم اي حاجه بس يلا احسن ما فيش. خمسين. حلو كفايه النهارده كده. الواحد يروح يروق على حاله بقى. خليك انت هنا. يا استاذ اشرف انت فين؟ انا قلبت الدنيا على البت مش لاقي. يا استاذ اشرف مش عارف اعمل ايه. انت على الكافيه يعني؟ ماشي انا حاضر اجي لك على الكافيه. سلام. يا استاذ اشرف. ايه يا احمد؟ في ايه؟ ايه اللي فلوس راحت منه ومش عارف ايه والكلام ده كله ده؟ بصراحه يا احمد انت شكلك كده مش محترم او شكلك كده ليك في الشمال. يا استاذ اشرف والله العظيم انا هحكي لك اللي حصل. يا عم تحكي لي ايه؟ اكيد انت مشيت ورا البيت دي ولا عملت حاجه غلط عشان كده خدت منك الفلوس. لا والله العظيم ابدا. والله يا استاذ اشرف اللي حصل انا هحكي لك بالظبط. انا ماشي ولقيته قاعد حاطط ايديه على عينيا بتقول لي انا مين؟ انا افتكرها خطيبتي عشان كده ايه ما كانش في دماغها اي حاجه يعني. وبعد كده قعدت اقول مثلا فلانه ناس يعني قرايبه وكده تقول لي لا لا وفي الاخر قالت لي انا اسفه ده انا افتكرك خطيبي. شفت وصلت ليه يا عم اشرف؟ وايد على عينيا والايد الثانيه بتسرق من جيبي. يا نهار ابيض على البت دي. ده على كده البت دي دماغها نضيفه دي يا احمد. بس انا اللي غبي. انا اللي بشر. طيب بقول لك ايه انت قدامك اسبوع ابقى تجيب الفلوس دي ماشي؟ كتر خيرك يا استاذ اشرف والله. ده غباء انا عشان انا المفروض كنت حشت ايديها بسرعه ولا قلبت في جيوبي؟
هزر فجر. انا مين؟ انت مين؟ ايوه مش عارف ستي؟ لا انت اكيد يعني من صوتك كده حد جميل. ازاي يعني؟ والايد ازاي مش واخد بالك انا مين؟ لا لا ازاي بس والله هزعل منك لو ما قلتليش انا مين بالظبط. ايه ده؟ انا اسفه والله انا اتلخبطت. طب ليه كده بس؟ انا كنت فاكراك حد قريبي. معلش انا اسفه والله. لا عادي عادي ولا يهمك. غلط تشابهت بينك وبينه. معلش استنى نفس جسمك يعني. حصل خير حصل خير. شكرا جدا. طب ما تيجي نشرب حاجه على الكافيه. لا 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 شكرا. كويس اللي ما خدش بالها ان انا اللي كنت قاعد اللي ادتني الفلوس. كويس ان انا بمصلحه اعمل ايه بتقلبني. تنين المنين انت طلع ما اشفى. ده كان ناقص انا اللي اديله فلوس والله سايب عليا. مش اي حاجه خالص. نهار اسود ومنيل. الدهب بتاعي الخواتم راحت فين؟ يا ابن الحرامية يا نصاب.